حبايب قلبي انتو والله. لا شو بدي اعمل؟ اي حكم ما اعرف. الحكم الثاني تجيب تيشرتين جداد وتقصهم 4 قطع. يا بسملة تكفين. بس ما حددتي لي الاسود اللي بدي احطه على وجهي شو هو؟ فحم، بدي فحم. فحم. لا ما بحط فحم. مع مي وعلى وجهتك. الحكم الثاني جيب صحن وحط فيه ملعقة قهوة وماي وقلبهم وحط على وجهك. ما عندي قهوة، أنا لسه ساكن جاي جديد على دبي يا بسملة، ما عندي شيء في الشقة. حلو. عندك powder؟ لسه ما عندي ولا شيء. ما عندك powder؟ والله يا أبو حبيب إنك محبوب الجميع. شو بتنفذي؟ شامبو وحط على شعرك، ما تتحمم؟ شو بتنفذي حبيبي؟ معجون الأسنان. okay. ها؟ شامبو على شعرك. أشوف المعجون. هذا معجون أسنان. صقر قوم نفذ. صقر حبيبي معجون أسنان. نفسه، بس أنا إذا حطيت معجون رح يحترق وجهي. إيه ما عليه يا روحي، أنت أعطيتيني الحكم، يعني بدك يحترق وجهي. شو الحكم اللي حكمتك إياه؟ أنا لا، أنا الحكم اللي حكمتك إياه قلتي لي معجون أسنان على وجهتك، أنا قلت لك معجون أسنان. ماشي طيب. ماشي طيب، okay okay ماشي خلص رح أحط لك معجون. قمر قمر. وريني معجون أسنان أخ صقر. صقر هذا السلامات قاعد على التليفون ساحب على الحكم، نفذ الحكم. فرجيها المعجون. لف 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 ال إيه يلا تفضل على وجهك كله لمدة جولة كاملة. دقيقة بشوف سوزي شو سوت. سوزي بتنفذ نفسك معجون أسنان، يعني أنت بتنفذ مع بعض. معجون. أشوف حبيبي، أشوف حبيبي المعجون. ايه هيدي معجون. اشوف بس نزليه، اشوف لونه ابيض نفس الشيء اللي انت هاي. لونه ابيض ولا اخضر هذا؟ ابيض يا حبيبتي هذا. نزلي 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 اشوف انت بتحطي. هذا ابيض يا حبيبتي ابيض. ايه ادري ادري انه ابيض، بس نزلي. ها شوفي. يلا حطي لي هون وهون كل مكان. يلا يا صقر. عنتر يا عنتر، شو عنتر؟ الحين جيت في بثي ما انت جبتني. ها الحكم. يلا يا شو الحكم الأول كان؟ أسنان عشان ينحرق كمان. على أنفك حبيبي. أيوة كل وجهك. خلاص ترى هو مو بلعب مو ب mask، ترى هي معجون أسنان، ترى جولة أبو 2000. شو فيكم أنتم؟ لا لا مو أبو 2000، أنت ملخبط حبيبي. أبو 30,000 نزل على سوزي حبيبي أنفك نسيتيه. إيه يا تأمرين يا جعلني حتى بالمعجون أسنان جميلة. ما شاء الله الله يحفظك. كل وجهك كل وجهك. لا تعالي هنا إيه 5 دقايق. لا مو على كيفك 5 دقايق. ما لا وقسما بالله اني حددت وما بحلف كذب، ما بحلف كذب عشانك ولا عشان اي حد. انا قلت معجون اسنان على وجهك كله جولة كاملة. يلا اسمع وبتنفذ الاحكام يا صقر. صقر نفذ الاحكام على خشمك. بس عندك هياط قرقر زيادة أم بيت تعبنا. بس من شو هاد؟ والله دقايق راحت من حياتنا على الفاضي. OMG. يا تلعبوا جولة؟ لا sorry ما عندي. احنا ما انا ما بقعد جولة كذا على الفاضي، بدكم تلعبوا ولا بمسح الحكم؟ إيه بسملة يلا يلا نلعب جولة. أيوة. يلا يا بسملتي، يلا يا بسملة. تعال نفخ لك انا كمان. بسملة حبيبي أنا ضفتك. يلا يا أصدقائي يلا معلش شو بدنا نعمل. أنا سنابي موجود في ال bio كمان. ولكم شيء مو منزل story اليوم ليش؟ نبوشي. يلا الحين بقى الحين بقى. ها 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 بعثت لك جي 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 جي.